السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهاردة هعرفكم الفرق ما بين معهد فني تمريض ومعهد فني صحي. أول حاجة المقارنة ما بينهم في عدد سنين الدراسة، الاتنين عدد سنين دراستهم سنتين وست شهور امتياز. تاني حاجة لغة الدراسة فيهم، الاتنين الدراسة فيهم بتبقى بالإنجلش. تالت حاجة بالنسبة للتكليف، الاتنين ليهم تكليف أول ما بتخلص بتشتغل على طول، ونقطة إن التكليف اتلغى والحاجات ديت هو في عجز فيهم فما ينفعش يلغي التكليف. طب بالنسبة هو بيقبل من شعبة إيه؟ أول حاجة معهد فني تمريض بيقبل من علم علوم بس، لكن معهد فني صحي بيقبل من علم علوم وعلم رياضة، والاتنين بتتخرج منهم بمؤهل فوق متوسط. طب بالنسبة للأقسام بتاعتهم، أول حاجة معهد فني تمريض مفهوش أقسام، أنت بتخلص بتتخصص بعد ما بتخلص، لكن وأنت في الدراسة مفيش أقسام تقدر تختارها، بعكس معهد فني صحي اللي فيه أقسام كتير جدا بتوصل لأكتر من 9 أقسام. ده قسم طوارئ وقسم تحاليل وقسم بصريات وقسم أسنان وقسم نساء وتوليد وقسم فن أشعة. عايز أنصحكم بنقطة برضو، قسم أسنان دوت مستقبله كويس جدا لأن هو بيعلمك إزاي تعمل تركيبة للأسنان، فالمجال ده هيحبه جدا الناس اللي كانت حابة طب أسنان. طب بالنسبة تقدر تكمل في كلية إيه بعد ما تخلص المعهد؟ بالنسبة لمعهد فني صحي تقدر تكمل في كلية العلوم الصحية التطبيقية، وديت شروطها إن أنت تكون مرتب على الدفعة، يعني تكون من أوائل الدفعة. تقدر برضو تكمل في كلية تمريض لكن بشرط إن أنت تكون علم علوم. تقدر برضو تخش كلية هندسة لكن بشرط تكون علم رياضة، وتكون دخلت قسم فني أجهزة طبية دوت اللي بيعمل الأجهزة الطبية وبيعمل لها صيانة في المستشفيات. طب بالنسبة لمعهد فني تمريض أنت تقدر تكمل في كلية تمريض لكن بشرط تكون جايب امتياز في التقدير التراكمي بتاعك، يعني أنت لو كنت مرتب على الدفعة ومن أوائل الدفعة يبقى أنت كده خلاص ضمنتها. طب بالنسبه لفرص العمل ليهم ممتازه جدا بدليل ان هم لسه لحد دلوقتي ما لغوش التكليف. وبالنسبه للسفر الاتنين ليهم فرص سفر كتير جدا والمعهدين ممتازين في النقطه دي. بس عايز اعرفك نقطه، انت لو مش ناوي تجتهد وانت داخل المعهدين يبقى المعهدين دوت مش هيوصلوك لحاجه، لان انت لازم تجتهد في المكان اللي انت هتكون فيه. يعني انت لو اتحطيت في معهد هنا او المعهد هنا لازم تجتهد عشان توصل للحلم اللي انت كنت عايزه. ان انت تجيب مجموع قليل في ثانويه عامه ده ممكن يكون مش باختيارك، بس ان انت تفشل وما تجتهدش ده باختيارك انت. فايا كان المكان اللي انت هتخشه لازم تجتهد عشان تحقق نفسك فيه. بعرف نماذج كتير جدا اتخرجت من المعاهد دي ودخلت كليات ودلوقتي محققه حاجات كتير جدا ومحققه مستقبل كبير جدا.